السلام عليكم خاوتي. كثر الحس على فيزا تاع البانيا، واحد يقول لك الكترونيه، واحد يقول لك لا لا، واحد يقول لك لازم البانيا يخرجك من المطار. كل واحد واش راهو يحكي. اليوم نجيو ترى نحوسو ترى على الفيزا هذه تاع البانيا، نشوفو الصيغة القانونية تاعها واش هي. نشوفو، نجيو هنا. جوجل، نديرو passeport index، ندخلو ال passeport index نشوفو est-ce que الباسبور الجزائري يدخل البانيا بفيزا الكترونية ولا بلا فيزا ولا. دوك نشوف هذا باسبور الجزائري يدخل 67 دولة، نشوفو واش هما 67 دولة. افغانستان بالفيزا، البانيا فيزا الكترونية، ها هياك، اندورا بالفيزا، انغولا فيزا عند الوصول. ها البانيا فيزا الكترونية، يعني ما كيما الناس اللي راهي تقول لك تسافر بغير فيزا، ما كاش منها، فيزا الكترونية. donc نوريكم ال site اللي تدفعوا فيه. هذا هو ال site اللي تدفعوا فيه تاع الفيزا تاع البانيا électronique. mais انا كي عمرتها وكاع توصل للاخر خلاص يلزم واحد الباني يخرجك في القائمة. كي تعمر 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 لازم تعرف واحد الباني هو يعطيك les coordonnées تاعو، ويعطيك la carte تاعو، ويعطيك كامل المعلومات، هو اللي يجي يخرجك ثم، ولا يعني المعلومات تاعو تكفي باش تخرج الفيزا ومن ثم تخرج عادي. يعني الناس اللي راهي تقول لك لازم توصل ثم وتخرج والاخر كلها ما كاش منها. يعني هنا في ال système دير الطلب تاعك تاع الفيزا، وفي الاخر خلاص يطلبوا عليك المعلومات تاع السيد اللي راه يخرجك، تحط لهم المعلومات ومن بعد هما يعطيوك الفيزا. تخلص عليها ظهر لي 60 اورو ولا حاجة كيما هاك، تخرج الفيزا تاعك وكي تروح ثم تخرج normal. يعني هذيك حكاية تاع واحد البانيا يخرجك لهيه ولا اي ما كانش منها خاوتي. هاو كاين الموقع وتاكدوا وحدكم خويا، حنا بالدليل القاطع ماشي نهضروا هكاك.